السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو تعليمي لكيفية قيادة السيارة الجير العادي. الجير العادي يختلف عن الاوتوماتيكي، الاوتوماتيكي يبدل من وحده. الجير العادي كل مسافة أثناء مشي السيارة بدل على النمر، نمرة 1، نمرة 2، 3، 4، 5 بالمعدل اللي هي فوق 70. وهنا ال R هو ال back اذا نريد نرجع لورا. طبعا عندنا hand brake، هذا من بيت السيارة اخر مرحلة نرفعه، لكن من نريد ننطلق اكيد هاي اول مرحلة لازم ننزل hand brake. هذا 1، طبعا ندوس كلتش معاه، 2، 3، 4، 5، وهذا ال R. هذا عندنا hand brake، هذا من بيت السيارة آخر مرحلة نرفعه، لكن من نريد ننطلق أكيد هاي أول مرحلة لازم ننزل hand brake. نتأكد السيارة بوضع ال push، يعني ما منمرة على إحدى النمر، ونبدي نشغل السيارة. ننتظر 10 ثواني نبدي نشغل. اشتغلت السيارة. طبعا الانطلاق يكون بالنمرة 1، فحنبدل على 1. طبعا ندوس كلتش بنفس الوقت، هذا الكلتش بدلنا، ارجع حاط رجع الكلتش الاخير، ابدل 1 وننطلق. ساعدنا مثلا على ال back، نرجع للخلف، شيل شوي شوي رجلي من الكلتش وندوس بنزين. بس السيارة ترجع للخلف، سل 1، رجع ابدل على 1. okay، دوسة كلتش كاملة بنزين.